بحر الساحل بقى في التجمع. معاكم ساندرا هاني من ماونتن فيو، بكلمكم عن اهم واكبر لونش في اي سيتي نيو كايرو، لاجون بارك. مش عشان بس ديزاين ماونتن فيو اللي يجنن، علشان بيتك ولأول مرة هيبقى على أكبر سويمنج لاجون جوه التجمع. يعني من الآخر هيكون البيت بتاعك على البحر طول السنة. لو عايز تعرف معلومات أكتر ومهتم إن أنت تبقى بيتك على الساحل جوه التجمع، اعمل ساين أب.